هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو مختلف، اليوم سوينا تعزيلة للمطبخ، فصار لنا هواي ما معزلين المطبخ، فقلنا نعزله انا واختي. هنا مثل ما تشوفون طلعنا المواعين كلها من الكاونتر، وبعدين غسلناه غسلة معدلة. هنا فركته بزاهي وليفة، بس فركته على كيف حتى ما يتزلغ عن الكاونتر. هنا غسلت الفوق والجوا سوا، لأن هنا الفوق ما معلقينه احنا، هو يجي ما يجي تعليق، يجي فوق الكاونتر. هنا خلصت من الفوق والجوا، بعدين نشفته بالسفنجة هذا الداخلي. وهنا قلت على ما ينشف الكاونتر أغسل المواعين اللي طلعتها. هنا غسلتها بس بماي لأن المواعين كلها نظيفة. وهنا مثل ما تشوفون كملنا تعزيل من المواعين، اختي تشطف وأنا أرتب. هنا بقت عندي بس الأرضية وتصفيط المواعين. وهنا مثل ما تشوفون بديت أعزل بالمواعين، أرتب المواعين كل من مكانه. هنا ما بقى شي عندي، بس الأرضية أغسلها وبعدين أنشفها. هنا أول شي بديت بالأرضية بالمكناسة الطويلة، لأن تعرفون القاع صبابة ويصير بيها هواي تراب. وهنا مثل ما تشوفون فركت القاع بالمكناسة الطويلة، وهنا راح أبدي أنشفها بالماسحة. هنا كل فترة من أجي لأهلي نسوي تعزيلة، لو للصالة لو للاستقبال لو للغرف لو للمطبخ. وهنا مثل ما تشوفون كملت من مسح الأرضية. وهنا بعد ما كملت من الأرضية رجعت المواعين من مكانها، وهنا هاي النتيجة الأخيرة. انطوني رأيكم، إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وفعلوا الجرس. أشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.